خلونا نشوف تصريحات وزير الاقتصاد والمالية الفرنسي عقب لقائه برئيس الوزراء. عقب لقاء الدكتور مصطفى مدبولي رئيس مجلس الوزراء بوزير الاقتصاد والمالية الفرنسي والتوقيع على عدد من اتفاقيات التعاون المشترك بين مصر وفرنسا، أدلى برونو لوميير وزير الاقتصاد والمالية الفرنسي بتصريحات تلفزيونية بمقر مجلس الوزراء. أعرب في مستهلها عن سعادته بزيارة القاهرة للمرة الثانية خلال عامين، مشيرا إلى مقابلة الرئيس عبد الفتاح السيسي رئيس الجمهورية التي تمت صباح اليوم، وصفا هذا اللقاء بأنه كان مثمرا للغاية، لافتا كذلك إلى اللقاء الذي عقد مع الدكتور مصطفى مدبولي وعدد من الوزراء. خلونا نشوف الفيديو الخاص بهذا اللقاء. Je suis très heureux d'être aujourd'hui au Caire pour la deuxième fois en 2 ans. أنا سعيد للغاية لكوني أزور القاهرة للمرة الثانية في خلال عامين. J'ai eu ce matin un long entretien très constructif et très chaleureux avec le président Sisi. شرفت هذا الصباح بلقاء مطول مع فخامة الرئيس السيسي، وكان لقاء مثمرا ومثمنا للغاية بالنسبة لي. Et je viens d'avoir un entretien de travail avec le Premier ministre et plusieurs membres du gouvernement égyptien. ومنذ قليل التقيت أيضا مع السيد رئيس الوزراء المصري وعدد من الوزراء المصريين في لقاء عمل. Vous savez que la France a toujours eu une coopération économique et financière très étroite et très amicale avec l'Égypte. تعلمون أن فرنسا تحافظ على تعاون اقتصادي ومالي وثيق للغاية مع مصر. Mais depuis la visite d'État du président Sisi en France en décembre dernier, le président de la République française, Emmanuel Macron, a décidé de faire de l'Égypte notre partenaire stratégique en matière économique. تعلمون أن الحكومة الفرنسية تولي اهتماما كبيرا للتعاون مع مصر، ولكن بعد عقب زيارة الدولة التي أجراها السيد رئيس الجمهورية المصري في ديسمبر الماضي إلى فرنسا، قرر السيد رئيس الجمهورية الفرنسي الرئيس ماكرون بأن يعزز الشراكة الاستراتيجية مع مصر. Et les contrats que nous avons signés aujourd'hui, sur lesquels nous allons travailler dans les mois à venir, marquent ce partenariat stratégique entre nos deux pays. وفي هذا السياق تأتي الاتفاقات والعقود التي قمنا بتوقيعها اليوم، والتي تعزز وتأتي تجسيدا لهذه الشراكة الاستراتيجية القائمة بين بلدينا. Ils sont le fruit de 6 mois d'efforts et de travail intense entre les équipes du ministère de l'économie et des finances et les équipes du gouvernement égyptien que je tiens à remercier. وهذه العقود والاتفاقات تأتي ثمار ل6 أشهر من العمل الشاق والكبير الذي قامت به وزارة الاقتصاد والمالية الفرنسية بالتعاون مع نظرائها من المسؤولين المصريين الذي أود أن أتوجه إليهم بجزيل الشكر. Ces contrats représentent un montant total de près de 4 milliards d'euros. C'est dire l'importance de ce qui a été signé aujourd'hui et des accords qui ont été conclus à l'occasion de cette visite. وهذه العقود والاتفاقيات قيمتها الإجمالية تصل إلى حوالي 4 مليارات يورو، وهذا يدل على أهمية هذه الاتفاقيات وهذه العقود. La France s'engage d'abord à apporter 55 lignes de métro pour la ligne 1 du Caire. تلتزم فرنسا من خلال هذه الاتفاقيات بتوريد 55 عربة قطار في إطار تجديد الخط الأول من المترو القاهرة. Et elle fera un effort financier considérable en apportant près de 800 millions d'euros de prêts concessionnels du Trésor pour financer ces 55 rames de métro. وستقدم فرنسا جهدا ماليا استثنائيا قوامه حوالي 800 مليون يورو في صورة قروض بتسهيلات مقدمة من جانب الخزانة الفرنسية من أجل تنفيذ تجديد هذا الخط الأول من مترو القاهرة. Ces 55 rames de métro sont dans l'intérêt de la population du Caire d'abord et dans l'intérêt de la France.
وتعلمون أن تجديد الخط الأول وهذه عربات القطارات ال55 تأتي في إطار تجديد الخط الأول، مما يمثل حيوية هامة بالنسبة للسكان القاهريين في القاهرة الكبرى. Elles sont d'abord dans l'intérêt de la population égyptienne, puisque ce sont des rames de métro qui seront plus confortables, plus sûres, plus rapides pour 1,5 million de voyageurs par jour. عملية تجديد الخط الأول تأتي لصالح سكان القاهرة الكبرى المستخدمين للخط الأول من المترو، وعددهم يتجاوز 5 مليون راكب يوميا.